السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سالي تو الموند، زول بلون. اليوم حبيت ندير فيديو على ETS، إيكول يعني معروف في الكيباك. دونك هذا بور لي جون اللي يحبوا يديروا ميتريز في كندا. دونك بكالوريا غير سي با لابيل دوموندي بكالوريا لهاد ليكول، باسكو هو يقبل دوموندي عادي وتخلص لي فري وتستنى لا ريبونس، مع الاخر يبعثوا لك ميساج يقولوا لك اودي حنا ما نمدوش لي زادميسيون بكالوريا بور لي زالجيريان، دونك غير لي فرونسي ولا لي بلجي ولا. دونك الا قريت في الجزائر وعندك الدبلوم تاعنا، دونك سي با لابيل دوموندي ETS. كيما قلت لكم صحاب بكالوريا، دونك صحاب ميتريز حاجه واحده اخرى. صحاب ميتريز عندهم الدروا يدومونديو ETS عادي. دونك ETS على ETS باسكو الحاجه الاولى ما يكزيجيوش بزاف، وثاني لي بروغرام ديتو تاعهم ملاح. اون بليس ما تحتاجش كيما الTCF ولا الآيس ولا الTFE ولا الTEF تيست لينغويستيك، دونك سي با لابيل. دونك نروحو كيما قلت لكم دوزيام سيكل. بريمي سيكل غير سي ما كان له بكالوريا ولا سيرتيفيكا ولا اي حاجه، غير ما كان له نديرو دومونديو ETS. نروحو دوزيام سيكل نشوفو لي بروغرام اللي كاينين فيه. عندك ميتريز، هاهم لي ميتريز اللي كاينين، ما عندهمش بزاف. هاهم اللي كاينين aérospatial, génie électrique, génie de la construction, donc etc. حنا par exemple نديرو génie de la construction، خيرو هذا. اوكي، صحاب جيني سيفيل دونك هاهم كتا يبداو يقراو، كتا يبداو لي سيسيون. هاو الكود تاع البروغرام، اقرا هنا كاين par exemple l'objectif تاع البروغرام، لي كونديسيون دادميسيون، عندك الستركتور تاع البروغرام. دونك حاجه ثانيه نقول لها اللي ما عندوش فوق الدوز غير سي با لابيل يدوموندي لادميسيون تاعو، لازم يكون الكورسوس يونيفرسيتير تاعك مليح، سينو ما يقبلوكش. دونك الا عندك ماستر 2 وعندك فوق الدوز راح دير لادميسيون تاعك 100%، ولا راك في الام 2 مزالك في الام 2 ولا راك في الام 1 قادر تدير لادميسيون تاعك 100%. دونك ليسونسيال يكون الكورسوس يونيفرسيتير تاعك لي رولفي نوت يكونوا ملاح ويكونوا فوق الدوز، ماذا بك يكونوا فوق الدوز. دونك نعاودو نروحو لهنا لميسيون. هاهم دي زيتاب ساهلين ماشي حاجه واعره. نروحو هذه ديبوزي فوتر دوموند دادميسيون، نروحو لتحت ديبوزي اون دوموند دادميسيون، يدينا الامنيفوكس. امنيفوكس هنا وين ندومونديو لادميسيون، هذه هي لا بلاتفورم. دونك نروحو ل نوفيل دو موند، نتا راك جديد، دونك ندير هذه نعمرو لو نو البرينو اكسيتيرا. دونك ادريس، دير لادريس تاعك صحيح باسكو يبعثولك دي ميزاجور كومونيكاسيون. ولا عاود اكتب الايميل ديالك، عاود دير المود باس. المود باس ما تنساش. كليكي على الكابتشا، كري لو كونت. فوالا هذه هي الانترفاس تاع اومنيفوكس وين ندومونديو لادميسيون. نروحو لشوا د بروغرام، هايليك نخيرو لا سيسيون ديفير 2021 باسكو رانا في ماي، دونك بعد شويه لا سيسيون مع كورونا فيروس. دونك راح كلشي حابس، لي زونيفرسيتي حابسين، لي CRTV لي PVC CSI حابس، ميفي حابس. دونك ماشي حابسين كومبليتمون مي يطولوا شويه على دي لي تريتمون زادلهم. دونك نديرو ايفار 2021 دوزيام سيكل بروغرام. باغ اكزومبل قلنا حوس البروغرام تاعك اللي حاب تكمل فيه القرايه، دير القرايه في كندا. دونك وراي خيرو هذا ميتريج اون جيني دو لا كونستركسيون.
هذه عندك البروفيل، خير البروفيل ديالك، ديرو باتيمون باغ اكزومبل، تحب جيني سيفيل، ريجيم ديتود دير طون بلان سي اوتوماتيكمون. هنا اجوتي لي زيتود، نبداو بحاجة الاولى، نبداو هنا نديرو البلد الجزائر ديالنا، نهبطو لتحت قاع لي ديبلوم لي كاينين، نهبطو لتحت نديرو اوتر، هنا نديرو بكالوريا، لا سبيسياليتي لي قريتها في السيام، دونك نديرو باغ اكزومبل جيني سيفيل. ليتابليسمون دونك واش من ليسي، دونك نهبطو كامل تحت باسكو ما نلقاوش ليسي، هنا نديرو اوتر ونكتبو الاسم تاع ليسي، نكتب الاسم تاع ليسي ديالك وين قريت، بلي هنا يقولك الا جبت الباك ولا حبست ولا راح تجيبو انت سي اوتوماتيكمون دوموند دي ميتريز، جبت الباك. بيريود نبداو باغ اكزومبل من 2014، اوكي انت جبت الباك في 2015، لا نبداو في 2013، جبت الباك 2013، دونك كيفاش ندير، نروحو سبتمبر 2012 نديرو برك لاني الاخر في الليسي وما نسحقوش لي رولفي دو نوت تاع الليسي، دونك ندير لهم برك رولفي دو نوت تاع الباك، دونك دير 2012 وهنا جوان 2013، جوان 2013 جبت فيه الباك، دونك هنا لاني الاخرى تاع التيرمينال، وهنا وقتاش جبت الباك، اوكي. هنا قالك وقتاش جبتو، كيف جوان 2013، هنا وقتاش جبت هنا ماي باغ اكزومبل، حنا لي زالجيريان نحبسو في ماي ونعيطو الباك في جوان، دونك نديرو ماي. هنا دات دوبتونسيون وقتها جبت الباك ديالك، نديرو اجوتي، فوالا بكالوريا سي بون، نديرو اجوتي دي زيتود، نروحو دوك لا ليسونس، دونك كيف نعاودو الحكاية، الجيري الدبلوم تاع لا ليسونس نلقاوه عندك قاع لي ديبلوم لي كاينين، دبلوم دانجينيور دابليكاسيون، المهم كلشي كاين هنا. نديرو لا ليسونس سبيسياليتي جيني سيفيل، ليتابليسمون نديرو باغ اكزومبل بالشهر، الا جبت الدبلوم ديالك سي نديرو اوبتونو، حنا لا ليسونس دونك بلا لا ليسونس ما تقدرش دير ميتريز. هنا وقتاش بديت 2013، دونك نديرو سبتمبر 2013 فان، نديرو باغ اكزومبل جويي 2016، هاهم لي دات نتا تلقاهم في الدبلوم ولا في لو رولفي دو نوت ديالك، تلقاهم في الدبلوم، دات دوبتونسيون هادي تلقاها في الدبلوم والاخرين تلقاهم في لي رولفي دو نوت، دونك جويي نديرو باغ اكزومبل هنا اوت 2016، انا زعما يعطيولك لا ليسونس انا لا بيريود دو فريكونطاسيون، وقتها بديت وقتها كملت. هنا وقتاش عطاولك الدبلوم، لي مويان نديرو 12 15 16 نديرو 10. هنا في الألأ عندك الاس ا والاس 2 اس 3 والاس 4 اس 5 والاس 6، دونك نديرو 15 الاس 6 نديرو 10، نديرو اجوتي سي بون، لا ليسونس تاعنا تاجوتات سي بون. نروحو ناجوتيو الماستر كيف ميم لي ميم بروسيدور لي ميم زيتاب، دونك نديرو الجيري ديبلوم ماستر سبيسياليتي جيني سيفيل، جيني سيفيل، l'établissement
وين قريت درنا بالشهر ياك. دونك والله واحد. فوالا سونتر يونيفرسيتي بالشهر. هنا إلا جبت الماستر ديالك دير اوبتوني، سينو ديرها اوبتونيغ ودير لهم لا دات وقتها نجيب الماستر ديالك. دونك حنا نقولو جبناها وقتها دونك 2016 سبتمبر 2016 تبع برك لي دات متغلطش فيهم. دونك نديرو جوي 2018 2 ans. هنا باغ اكزومبل وقتاش عطاولك الدبلوم نديرو جوي اكتوبر باغ اكزومبل 2018. هنا دونك نديرو لي موين تاع الام او الام دو. دونك نديرو 14 10. هنا الام دو نديرو 13 و لا سوتونونس نديرها هنا في الموين 4. لا سوتونونس نديرو باغ اكزومبل 15. دونك عندنا الام 1 و الام 2 نديرو اجوتي. فوالا سي بون. هاو الباكالوريا و لا ليسونس و الماستر. نديرو سويفون. هنا تعاود تعمر لا دات ليسونس ديالك باغ اكزومبل نديرو بك هنا ماسكولين. باش اللي عندهم كبير. دونك نديرو اللغة الثانية ديالنا عرب. لونغ دوزاج نديرهم فرونسي. هذا يخليها هكذا وهذا يخليهم هكذا. الكود دو مينيستير مع الكود بيرمانون تاع دي اس. مازال معطولكش الكود بيرمانون تاع دي اس. دونك هادو خليهم هكذا. ديرو سويفون. هنا ندير هنا ليترونجي ستاتيو ليغال او كندا. دير بيرمي ديتود. دونك هنا وين زايد شغل راك زايد في الجزائر ليترونجي. الستاتيو ديالك بيرمي ديتود. بيد سيتويان الجيري. بيد نيسونس كيف فيل دو نيسونس اكتب لهم وين زدت. هذه الكوردوني تاع في الجيري. ادرس تاع الدار وضرب لهم ادرس وخلاص. كيف عندنا التليفون سيلولار. دير 07 70 24 خلينا خونا تاع الدار. هنا دير تعمر لي رونسينيمون تاع يماك وباباك. دونك نو دو فوتر مير اكتب اللقب تاع يماك والاسم تاع يماك كيف اللقب تاع باباك والاسم تاع باباك. هذه خليها هكذا. اوكي. قال لك باغ اكزومبل دير ماجيسكول الاولى ومن بعد دير نعمروها سيري سامبرينا ها ميلي باغ اكزومبل. هنا جاك جا ندل. خليها هكذا. فوالا امبلوا. الى عندك خدمة دير اجوتي ان امبلوا كيف لي بروسيدور ساهلين تعمر
واش تخدموا لا بيريود دونك هذه سي با لا بين نخدموها. مي لي صحاب ميتريز دونك بالك لا ماجوريتي فيهم خدامه، دونك دير اجوت ان امبلوا وعمرها ماهيش حاجه واعره. دير سويفون، حنا نخلوها هكذا. هنا يعطيلك واحد الاسئله، يقول لك اودي باغ اكزومبل الا قريت السيكوندير تاعكم فرونسي دير لهم لا طاف طاف ليسونسيال خير برك دونك مولك واش تخير. هذه لا وزافي ان اكزومبل ستاسيون دو ميساج فرونسي. هذه لا هذه vous avez obtenu un diplôme qui nécessite au moins 3 années d'études universitaires entièrement en français. دونك حنا نديرو هذه اللي تهم، هذه هي بلا ما يكون عندك التسياف ولا الالتهاب ولا التيافي ولا الاينس. والناس اللي عندهم التيافي ولا عندهم التياف في السكور تاعها بين 400 الى 405 حتى ل 600، اللي عنده الدالف راهم كاينين كامل هنا تكوشيهم برك. تسمى اللي عنده التسياف، إلا عندك الريزولطا بي ان ولا سي ان ولا سي دو دير سيليكسيون هذا وتبعث لهم التسياف، ولا عندك التسياف بالنيفو تاع بي دو كيف تسيليكسيوني هذه. دونك حنا نسيليكسيونيو برك هذا بلي قريت 3 سنين اون فرونسي في لونيفرسيتي. اوكي ونديرو سويفون باه ما يطلبوش منا. فوالا تروح تسكاني الحاجه الاولى اللي ديرها سكاني لي رولفي نوت. دونك سكاني لي رولفي نوت تاع ال او ال 2 وال 3. دونك سكانيهم وديرهم هنا تيليفيرسي باغ اكزومبل كي تسكانيهم اجوتي شي حاجه واعره. نديرو باغ اكزومبل ديرو باغ اكزومبل السي في هذا هاو يطلع هاو يطلع. نتا دير سوبكارتي. دونك نتا سكاني لي رولفي نوت تاع بريمير اني دوزيام اني و تروازيام اني. هذا مكان ما ديرش الماستر، سكاني برك 3 هذا. هنا دير سيرتيفيكات نيسونس كيف دير سيرتيفيكات نيسونس لاك نيسونس ديالك. فوالا هنا دير لهم ان سي في. دونك كتب لهم ان سامبل سي في. دير سونكاردي. هنا الدبلوم ادميسيبل. هنا كيفاش دير؟ هنا دير الدبلوم تاع الباك. اوكي الدبلوم تاع الباك والدبلوم تاع لا ليسونس والدبلوم تاع الماستر. ولا ما عندكش الماستر دير لهم سيرتيفيكات سكولاريتي تاع ام 1 ولا ام 2. دونك سكاني 3 هادو الدبلوم تاع الباك وزيد لهم لا تراديكسيون تاع الدبلوم تاع الباك والدبلوم تاع لا ليسونس و لا تراديكسيون تاع الدبلوم تاع لا ليسونس والدبلوم تاع الماستر ولا تراديكسيون تاع الدبلوم تاع الماستر. دونك 6 ورق في بي دي اف. ديرهم في بي دي اف 6 ورق هادو سكانيهم. وإلا ما عندكش ماستر 2 دير لهم سيرتيفيكات سكولاريتي تاع العام الاخر تاع ماستر 2. دونك هنا كيف دير لهم سوغاردي طلعهم. هنا لي رولفي دو نوت باه تبدا بالرولفي دو نوت تاع الباك. رولفي دو نوت تاع الباك دونك لا رولفي دو نوت تاع الباك لا كوبي هذيك مع لا تراديكسيون. زيد لهم لي رولفي دو نوت ال 1 وال 2 وال 3 والام 1 والام 2 هادو كامل سكانيهم وديرهم هنا لوريجينال بلوس لا تراديكسيون تاعهم وديرهم هنا لي رولفي دو نوت كاع لي رولفي دو نوت ديالك. دونك نديرو هنا هاي ماشي حاجة واعرة. كي تكمل تلقاهم كاع مكوشين هكذا. فوالا تكمل دير سويفون. كيف جاكسبت كاع لي كونديسيون. كيف جاكسبت لي كونديسيون. جاكسبت لي كونديسيون ما نقراو ما والو سونسي نديرو جاكسبت وخلاص. هذه واحد ما يقراها. فوالا الشوا ديال البروغرام ديالك ريزومي لي زيتود لا ليسونس الماستر والباك
هايليك لي رونسينيون بيرسونيل. المهم الا كاش ما حبيت تموديفي هنا، هايليك تموديفي كلشي هنا. فوالا نديرو سويفون و نروحو للبايمون. دير لي رونسينيمون ديالك و دير بيي. نورمالمون ينحى واقيلا جو بونس 30 اورو، جو بونس 30 ولا 28 اورو هكذاك على ما كان. و تستنى لا ريبونس ديالك هنا. دوك نوريلكم لا ريبونس كيفاش تكون كي تي كونيكتي. نديرو لادريس ايميل و نديرو المود باس. هذه هي تيليشارجي لا لتر ديالك. دونك كي كيكملو ليتيد تاع الدوسي ديالك يعطوك لادميسيون. ان شاء الله تديها 100%. ان شاء الله يعجبكم الفيديو وتهلاو في رواحكم. ان شاء الله خطره واحده اخرى ندير لكم فيديو واحد اخر على اليونيفرسيتي واحد اخرى. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.